نداء للبنوك الربوية. والله الحقيقة ان يعني هذه الأزمة المالية بتبين عظمة هذه الشريعة. المتخصصون يقولون لا توجد أزمة اقتصادية، الأزمة مالية. مالية ليه؟ لأن احنا أصبحنا بنقامر بالأموال، والأزمة دي بيانت هذا. وده اللي خلتني دايما لما أسأل عن البورصة أقول أنا ما أعرفش إيه اللي بيتم في البورصة. تصوروا أن أحيانا البيع والشراء في البورصة بيقع على لا شيء. يعني أنا أشتري أسهم ثم أبيعها ثم أشتري وأبيع، وهذه الأسهم لم تنتقل فعلا إلى ملكيتي، وقد يكون غيري قد اشترى. في خلل. يعني لما أسمع إن الذي يعرض يوميا في أسواق البترول العالمية مثلا حوالي كم مليون برميل، والمضاربات تتم على تريليون برميل. يعني المضاربات تتم على أضعاف السلعة المعروضة. كيف نضارب على السلعة بأضعاف ما هي موجودة به؟ هذا عبث بالأموال. يعني الذي يحدث الآن في الأسواق المالية مضاربات تشبه المقامرات. ومن هنا قال بعض عقلاء الغرب نريد تطبيق أحكام الشريعة الإسلامية في منع الفائدة أو الوصول بالفائدة إلى رقم صفر، لأن الفوائد هي اللي عاملة شغلة المضاربات. أنا أديك قروض بأجل وأحط عليك فوائد، وأنت بهذه القروض تشتري أشياء متداخلة كثيرة بتوقع الناس في بلاء عظيم. يمحق الله الربا ويربي الصدقات. محق، نعوذ بالله. طبعا النداء للبنوك، يعني أنا أعلم أن نظام البنوك الربوي لن يسمع نداء من أمثالي. يعني نحن عندهم شيوخ ودراويش وما بنفهمش حاجة واحنا بنقر يا اخوانا ان احنا ما بنفهمش حاجة في النظام الربوي بتاعكم. بنقر ان احنا مش فاهمين ما يجري في البورصات العالمية والبورصات الداخلية. بنقر بهذا. نحن لا ندعي علما لا نعلمه، لكن نحن نقول لابد أن تكون أحكام شريعتنا مطبقة في كل معاملاتنا.